السلام عليكم. في قصة صينية بتقول انه اب مرة كان قاعد عم يقرا جريدة وعم يشوف خريطة العالم من جهته، فبعدين حط الجريدة على جنب وراح لحتى يشرب قهوة. الابن اجى وخزق كل الجريدة عم يلعب فيها، فرجع الاب ولقى اوراق الجريدة مبعثرة ومخزقة وكذا، وضايق كثير من ابنه. قال له عقابا لك بدك ترجع خريطة العالم مع بعضها. فالابن توقع الاب انه حيشغله لساعة او ساعتين، فالابن اقل من 5 دقائق كان كافية لحتى يرجع كل خريطة العالم وان بيس على صفحة واحدة. فاستغرب الاب، قال له كيف قدرت تعمل هيك؟ يعني شو عرفك وين اوروبا وين البانيا وين روسيا وين هالبلاد؟ قال له يا بابا بسيطة، على الجهة الثانية من الجريدة كان في صورة طفل، صورة انسان، فلما حطيت صورة الطفل مع بعضها زبطت البازل بيسز مع بعضها، تزبطت خريطة العالم. والمثل البسيط انه انت اذا غيرت شخص واحد بس حتغير العالم كله. اليوم حابب احكي قصة نبي نقراها كتير بالقرآن، قصة نبي الله يونس عليه السلام. نينوى كان فيها ظلم اجتماعي، كان فيها ظلم كبير متمثل انه عم يعبدوا الاصنام، متمثل انه الطبقة الحاكمة هي اللي بتحط القوانين السياسية اللي الفقراء بينظلموا فيها. يونس حاول يغير كل هالشغلة وما قدر، ويونس ما نطر البرميشن من ربه، ما اخذ اذن انه يترك البلدة تبعيته، فظن ان لن نقدر عليه، فكر انه رب العالمين يعني ما حيضيق عليه، فترك وطلع بالسفينة. والقصة موجودة بالقرآن، وسواء انت بتقرأ القرآن او ما بتؤمن بالقرآن اساسا، هيدي الحكمة وهيدي الموعظة فيها درس كبير لإلك، خصوصا اذا انت مغترب وبعيد عن اهلك وعن بلدك وعن ناسك. المهم يونس طلع بسفينة، والسفينة عم تمشي بالبحر، والسفينة كانت عم تحكمها نفس القوانين الجاهلية اللي خلت عبادة الأصنام موجودة. بدأت الرياح تعصف بالسفينة والأمواج كبيرة، وبلشوا أهل السفينة يكبوا الأغراض لأنه بدهم يخففوا وزن السفينة لأنه حتغرق، فعم بيكبوا الأغراض وعم بيكبوا الأشياء اللي مش عايشة. بس بعدين قرروا إنه لازم نكب ناس عايشين. في بعض الناس أو الروايات بتقول إنه كمان هن فكروا إنه عم يتقربوا للإله تبع البحر تبعهم، لازم نكب واحد منا اللي هو تضحية لإله البحر لحتى ما يعذبنا. فهن عملوا قرعة، عملوا حظ، والحظ كان بيحدد مسيرة شخص. يعني تخيل حياة إنسان بتعتمد على القرعة، صدفة والحظ والنصيب والقرعة بتحدد مصير كتير أشخاص. المهم إنه يونس طلعت عليه القرعة وكبوه بالبحر، والقرآن بيقلنا إنه التقمه الحوت، إجا الحوت وابتلع سيدنا يونس ونزل فيه على قاع المحيط. اللي صار إنه يونس بلش يدعي ربنا ويقول لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. والفكرة انه يونس حس انه هو غلط، انه ما كان لازم يترك بلده، ما كان لازم يترك الاصلاح، ما كان لازم يترك محاولة اصلاح ناسه. ونفس القوانين الجاهلية اللي هو حاول يغيرها واللي هو تركها ببلدته نينوى، رجعته ولحقته على السفينة. الفكرة انه انت ما ضروري تكون داعية او امام او شيخ او خطيب، بس اذا انت ما عندك فكرة انه انا لازم صلح الناس حولي، لازم اوعي الناس، لازم اوعي الناس يصيروا مواطنين احسن بهالعالم، اذا ما عندك هالهم، اول واحد حينضر منه لا سمح الله هو يمكن انت، يمكن عائلتك، يمكن ولادك لا سمح الله. عالمنا في مشاكل كتير، من البطالة للفقر للهجرة. الناس عم تهاجر لأسباب حروب أهلية، بس كمان بالمستقبل القريب حتهاجر الناس بسبب التلوث أو بسبب المي. الأرض حاليا فيها مشاكل كتير، وأنا اللي بدي إياك من حضرتك ومن حضرتك اللي عم تسمعوني إنه تفكروا كيف فينا نصلح الناس اللي حولنا حتى نحمي أنفسنا ونحمي عائلتنا. المهم إنه يونس رجع لما قال دعا ربنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، رب العالمين خلى الحوت يطلعه من بطن الحوت ومن قعر المحيط، ورجع على الشاطئ ورجع على نينوى، وتفاجأ إنه نينوى كان كلها ناس آمنوا بالله سبحانه وتعالى. هيدي القرية كانت قصة قرية مع نهاية سعيدة، لأنه الناس فهموا إنه غلطوا، إنه ما اتبعوا النبي الله يونس، والأثر والبذر الطيبة اللي زرعها يونس يعني شافت أكلها، والناس استفادت منها ببلدة نينوى. وإن شاء الله كل أثر طيب، كل كلمة طيبة، كل فيديو بتشاركه، كل نصيحة بتعملها على السوشيال ميديا حيكون فيها أثر طيب بالدنيا وبالآخرة.